يزيد التدخل. نعم. سيدي احمد. باختصار حتى نروحوا. السلام عليكم بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. نشكروا بزاف السيد عطاف اللي عطاتنا الفرصة باش نكونوا معاه في هذه الجمعية تاع رحمه ربي واسعه، ونشكروا بزاف خونا نبيل. خونا نبيل اللي درنا معاه الوقفة. نحييوه من هذا نحييوه المنبر. بزاف، خونا بدر الدين ثاني اللي ما كاش، وياسر ثاني، كاع اللي عاونونا يعطيهم الصحة. نقول لك حاجة برك، كي قال لك هو الجزائر العاصمه، صح الجزائر العاصمة تبان لك باللي شيك، ما كان لا شيك لا والو. نعم. شو كان يمرض جارنا كورونا كاع نهربوا منه، بصح واحد ما يتعشاش والله ما نسمعوه. تسمعي بجار كورونا كاع نهربوا، بصح العشاء واحد ما يسمع به. كيما نزيد نهضر لك على هذه مناطق الظل، رحنا صايمين تسحرنا قعدنا هكذا قعدنا نستناو باش نروحوا نسكنوا ثاني محمد خونا هاوليك من محمد ثاني منطقة زبربر، كل خطره يطوع معنا بالسيارة ديالو، عنده سيارة ديالو يجي معنا مسكين من ولاية البويره. ونشكروا ثاني واش تصور كي نشوفوهم كانت يعطيك ma première famille في رمضان ماشي deuxième famille. الجزائر تبقى واقفة بشبابها جوزت وانتم راكم جوزت عينه. رمضان جوزت معاهم خير من ما قعدت في الدار. يما كانت تقول لي واه نشوفوك شوية نشبعوك شوية، نقعد غير معاهم نسحروا كيف كيف نقصروا كيف كيف. حتى حلات يوميا. قلت لها حلات خلاص، ماذا بينا فوق 1000 نقفه. نعم، يعطيكم الصحة. مزيان. وسيله. انا ما نكذبش عليك، انا هذوك الاطفال تاع تاع مؤسف، تاع شيء مؤسف. بوسعيده تاع الزمراء، نقدر نقول لك باللي راني نتخايل المكان تاعي في بلاصتهم، هذيك الفرحة كي يشوفوا السيارات ويشوفوا les fourgons كيفاش يقاري وهذيك البهجة اللي في قلبهم. Voilà، شوفوا الطفل كيفاش يجري. وتالي نتاسف كي يكونوا رايحين، كي شغل تلقاي بالك قلبهم الصغير لا يتحمل على هذاك الفراق، معليش، لأنه الخير دخلهم مازال في الفرحة. الجزائر. باختصار حتى سمحي لي نروحوا بك لفاصل. ندخل، كي رحنا منطقة زمرة في شهر رمضان ما ديناش معنا اللباس الافريشه، ما كفتناش بلاصة. صاحبي محرز تاثر تما، شاف واحد الولد صغير كاين لابسين مساكن السباب تاع بلاستيك، واحد بلحفه، قال لي ندمنا اللي ما جبناه. زاد شاف واحد كبير راح سقساه شحال يلبس، قال لي لو كان تجيب basket نمدها له. خسارة جاتو صغيرة حب يمدها له، قال لي نعطيها له، ما كاش parce que ما كاش يعطيكم مزال. الصحة، يعطيك الصحة. باذن الله، باذن الله، بارك الله فيك. نعم، يعطيكم الصحة. الجزائر تبقى واقفة بسببها. نروحوا.